يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا هداة المهديين واجعلنا من عبادك الصالحين المخلصين يا رب العالمين اللهم يا مسبب القلوب سبب قلوبنا يا دينك ويا مقلب القلوب سبب قلوبنا على طاعتك اللهم تهب قلوبنا من النفاق والسنتنا من الكذب قلوبنا من الرياء واعيننا من الخيانه فانك تعلم خائنه الاعين وما تخفي الصدور اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غايه رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يخاف فينا ولا يرحمنا اللهم الف بين قلوبنا واسلك ذات بيننا اللهم اجعل خشيتك اخوف الاشياء عندنا وحب حبك احب الاشياء عندنا يا رب العالمين يا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفره هب لنا ما لا ينقصه واغفر لنا ما لا